اليوم مقطعنا Clash of Clans. طبعا Clash هي اللعبة اللي راح اظل انشر عليها، اظل استمر واستمر انشر عليها. الصراحة هي لعبة حلوة، بس المشكلة شنو؟ يحتاج لها وقت. بس انا حاليا town 6، الله يعلم بعد شوكت واصير غير town. المهم يا شباب، هذا ال clan مالتي اسمه SSF، اللي يحب ينضم له يخلي ينضم له، ما عنده اشكال. وهاي قريتي. طبعا شباب، اي واحد عنده حساب ولا Clash ببلاش، بس خلي يكتب لي بالتعليقات، ماشي؟ كان وياكم اسطورة، ومع السلامة.